رسميا وصلنا قمة المهمات الصعبة في هذا الفيديو هذا. النار كاين. ناري مع دخلت في ال train، التليفون كيصوني، باينة تكون شي حاجة fire في هذا الفيديو. This is the truth. No, I don't. Perfection. انا ما الدراري فهمت، هذا هو البوليس وغنمشيو عنده. راه الدراري كاين في داك ال village اللي كنت فيه. Family is already ashamed of me. اخيرا الدراري وصلنا وغندخلوا هاد العلامة الحمراء اللي جات في ال village اللي كنا فيه، اللي حنا فيه بالطبع. وغندخلوا الدراري العلامة الحمراء وغنتلاقاو مع تين بيني، او كنتلاقاو مع تين بيني، ولكن ماشي مهمة تاعو، مهمة تاع واحد شريف. OK الدراري غنسكيبي، ما نكملوش الدراري، القصة حيت طويله. OK الدراري ركبوا مشاو للعلامة الصفراء. الدراري غالبا المهمة تكون بعيده، ولهذا الدراري غنمشي نجيب واحد الموتور كان بان ليا. ها هو الدراري، هذا هو الموتور الدراري اللي قلت لكم. غنمشيو الدراري، الدراري ضربت هانيه هانيه. غنمشيو الدراري للعلامة الصفراء، غنمشيو الدراري من الغابة باش نختصر الوقت. غنشوفوا بعد المهمة ما كايناش الدراري في هاد البلاصة. كسير اصاحبي مبقاش توقف. OK الدراري نمشيو لهاد الدراري ونتلاقاو معكم تما. Heat Mac, you got the hit though. Heat Mac, you got the hit though. الدراري قطعنا الجبال والهضاب باش نوصلوا لهاد البلاصة هادي، ندخلوا ليها ونشوفوا الدراري ماذا يوقع هنا. خاصنا الدراري نشفرو هاديك. It's OK، ساهله، غندخل نديها وغنخرج الدراري بحال ما وقع والو. Beat him down. It's all he's good for. Hey, who is this guy? الدراري راه هو ديك سميتو ياك، خصنا نمشي له. OK ندخل من هاد البلاصة. علاش الدراري خاصكم تبقاو تمشيو بعقلكم، علاش؟ OK الدراري ندورو الدراري على اليمين وراي فين راي، يا ربي ما يكونش الدراري القرطاس في البلاد وكيشير، يا ربي داك خونا اللي راكب فيها ما يكونش عنده القرطاس، شي يعذبني vrai. OK دور دور دور، هبط خوتي من الموتور عذبني في حياتي. OK هز الدراري السلاح احتياطا، اجي نتايا واجي نتايا. OK اجي نتا. Now, huh? OK الدراري نطلعو خاوية، ها هو يبدا يتسطى سيزي. OK هاد المرة الدراري ركبنيش المرة الجاية، راه العلامة الصفراء الدراري مشيو ليها. قرطاس الدراري تتكلم الدراري من اي بلاصة، ما عرفتش منين جاي. واش بغيتي تمشي بحالك يا المسخوط؟ ولا هادي بلادنا داش دجاج. بغا الدراري يبقى في بلادو، راني طحنت وحطيتو عادي ما فيها والو. عرفتو الدراري من قبيلة وانا مطايف مع خونا والو ما خلانيش ندوز. اخيرا الدراري بعد محاولة واحدة طبعا الدراري غنمشيو الدراري لهاد العالم الصفر وما عرفتش نمشي لها. الدراري اجي نمشيو لاكود، غنمشي لاكود، شوف شنو غندير. شوف اوب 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 اوب. لا، ضربة سانطو، ضربة سانطو الدراري. غنمشيو الدراري من هنا، اش كندير؟ شوف تخيلوا الخوتي مع ندور من هنا الدراري تيقمطني شي train، مع يلا ندور بغا نطلع الدراري قمطني شي train. ناري على plan غنسالي المهمة ياك، غنخسر واقيلا اللي ضربني. انت ولا انت اللي تتفرجوا ديروا like و subscribe وخلي معاك commentaire باش نعرفك وصلتي لهاد البلاصة هادي. OK الدراري غنمشيو الدراري طوموبيل ثقيلة، اش غنمشيو؟ سراق الزيت عاطيني، ما بقى لينا اصلا والو، بقى قد ما فات عاطيني سراق الزيت وباغيني شوف كي غادا. شو او by the way الدراري، راه ما تنساوش info غتنزل الدراري GTA 6، غندير لكم تختيم على الهاتف. ما ديوش عليا خويتي، غندير لكم تختيم على الهاتف تقدر تكونوا في Google Play، عرفتوهم؟ ما بقى والو، صبروا بقى قد ما فات، غتنزل GTA 6 وغندير لكم عليها فيديو، ما تنساوش تختيم. انا هو اول واحد غنختمها على التليفون، اللي بغى نختمها يقول لي في التعليقات ختمها عافاك راه غنختمها. دابا المشكلة فين؟ واي واحد غيسمعني قلتها يبدا يضحك، غنقول له واش عندك؟ يقول لي لا وصافي ما تضحكش انت ما عندكش، راه خاصنا نضحكوا بجوج على اللي عنده حيت شرا وتخور. OK الدراري راي العلامة الحمراء قدامي، ولكن vrai vrai info غتجي الدراري غندير لكم تختيم على اليوتيوب ما تخاف، نتفرجوا في الناس اللي ختموها. OK الدراري اخيرا وصلنا بعد عناء طويل مع تسرق الزيت اللي عطاوني. OK Friend, I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just make sure you get that cash. OK التليفون كيصوني. What's up? الدراري، الناس اللي ما عارفينش الدراري شكون اللي متصل، راه سيزر هو اللي اتصل عليا. علاش؟ السبب والله ما عرفنا السبب والله. واو الدراري، الوالد كاع متدوي بحال هكا. راه الدراري غنقطع في المونتاج وغنخلي لكم الدراري هادشي اللي تنقول ومازال كاع ما سالي. يلا شوف دابا انت. Safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man. Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine. اخيرا الدراري سلام. نقدر نقول لكم الدراري، بلاتي الدراري نوقفوا هنايا ونقدر نقول لكم الدراري تهلاو.